شخصيته وبالعكس. ابن مين هالطفل الرضيع اللي ببطن، مش رضيع بعد؟ نهلة؟ حاتم؟ ابن مين هالجنين اللي ببطنك؟ بعد بأحشائك، بأحشائك، بأحشائك. يلا يلا يلا. وداد سعيد. انقلبت حياتي كلها لنعيم، وأشرقت الشمس ونورت لي دروب حياتي كلها. وداد. جلال، جلال سعيد، شو اسمك؟ جلال شو؟ جلال كريم. سامي منير؟ جلال كريم؟ سامي منير؟ مرة بقى، مرتين، مرتين عم اقول. عم يعمل، هو عم يعمل هيك. سامي منير؟ يلا. سامي منير؟ شفته من ده، شفته من داينتي، بعدين قلت له اسمه، بعدين طلع فيه سامي منير. جناب الكتاب. شو عم تعملوا هي ازعر؟ وداد سعيد؟ وداد سعيد؟ سامي منير، ما تفهمني غلط. ما فهمت غلط بشو؟ من بعد ما انت كان نعيم، الله يوفقك. مع اني اربعة بعض. حطيت ظهرك علي. لك مع اني اربعة بعض، مزبوط فنان. والله حلوة، والله حلوة كانت، والله حلوة، حلوة. لكشني يا زلمة، لكشني، عمل لي ايه؟ لا عملت لك هيك، عم قرب عليك. وقف عندك. فكرك انك رح تقدر تغادرنا بهالسهولة؟ كلياتكن رح تتساقطوا مثل أوراق الخريف أمام غضبي الدفين والحقود على وجوهكن المكربة اللي رح يتفجر هلا. رح يتفجر. اوعى تفكر هيك شيء. يلا. بس قال لك 3 كلمات، الدنيا.